الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شخباركم بنات؟ إن شاء الله فهمتوا الدرس الأول من غرزة السلسلة وغرزة المنزلقة، وإن شاء الله دونتوا المعلومات في دفتر أو نوت بوك أو أي شيء خارجي وورقة على أساس يكون كمرجع لكم. انزين، اليوم درسنا عن النص عمود، الحشو والنص عمود. طيب، عندنا درس الحشو. راح أتكلم أول شيء عن درس الحشو. الحشو سنجل كروشيت، حشو سنجل كروشيت، الاختصار السي، أول حرف من كل كلمة. تمام، اختصارها السي. انزين، راح نتكلم عن شوي الغرزة. الغرزة هي من الغرز الأساسية. الغرز الأساسية شنو هي في الكروشيه؟ الغرز الأساسية هي غرزة السلسلة وغرزة المنزلقة وغرزة الحشو وغرزة النص عمود وغرزة العمود. تمام، ارتفاعها 1 سلسلة. تمام، هاي الحين ارتفعت سلسلة، اتركها واروح للغرزة اللي بعدها، اطلع الخيط اسحبه. لما انسحبته هني عندي لفتين على السنارة، اخذ الخيط اسحبها من التنتين. هذه غرزة الحشو. قلت لكم يمكن يكون الشرح يعني مو بشكل واضح، لكن ليس بالمعنى ان اني اشرح تعليمي للغرز، وانما اشرح للمصطلحات الكروشيه، لأن غالبا البنات ما يعرفون يقرون الباترون الإنجليزي. أوكي، هذه غرزة الحشو سنجل كروشيت واختصارها السي. تمام، هذه هي غرزة الحشو على أساس تكون واضحة. تمام. طيب، هذا درس الحشو. نجي لدرس النص عمود. درس النص عمود راح يكون معانا مقابل غرزة النص عمود الترجمة لها هاف دبل كروشيت، هاف دبل كروشيت. اوكي، غرزة نص عمود هاف دبل كروشيت، اختصارها HDC. HDC هي مشتقة من النص عمود، وكأنما يعني طولها طول تاخذ نص طول العمود. تمام، ارتفاعها سلسلتين. بلف السنارة، الخيط على السنارة، واروح ثالث غرزة ادخل فيها، اسحب الخيط، اسحب مرة من خيطين، المرة الاولى وهذه بدخلها. المفروض من 3 يعني على ما قلتون، انا عارفة لي يعني تعودت على شغل العمود. 3 لفات اخذ الخيط اطلع منهم كامل. هذه شغل النص عمود، اطلع منهم من 3 لفات، الف الخيط على السنارة وادخل الغرزة واطلع الخيط واطلع منهم كامل. تمام، ادخل السنارة، اطلع الخيط
واطلع منهم كامل. وهذا لدرس اليوم للحشو وللنص عمود، وإن شاء الله نلقاكم في الدرس القادم. راح يكون عن درس العمود، وراح يكون تقريبا 3 دروس: عمود والتزايد والتناقص. تمام. وهذا كان شكل النص عمود. شكرا لكم على المتابعة، ولا تنسون أي ملاحظة عندكم أو تعليق ما فهمتوه كتبوا لي تحت في الكومنت. ولا تنسون تتابعون القناة ولايك للفيديو، وشكرا لكم ومع السلامة.